أعزائي المشاهدين، أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات برنامج نبض العاصمة. النهاردة فقرتنا هنتكلم فيها على الإيد الشقيانة. الإيد الشقيانة النهاردة مصورة فيديو. احنا عارفين إن شغل التصوير بالذات للسيدات صعب جدا، وخاصة زمان كانت الكاميرا حجمها كبير، بس ضيفتنا النهاردة بتحب شغل التصوير. تعالوا نرحب بضيفتنا داخل الاستوديو، الأستاذة إيناس الشاذلي. أستاذة إيناس الشاذلي، أهلا بحضرتك، نورت الدنيا كلها. منور بحضرتك والله. ربنا يخليكي. أستاذة إيناس، في البداية عايزين نعرف مشاهدين مين هي أستاذة إيناس الشاذلي. أنا إيناس الشاذلي، عندي 54 سنة. نزلت إنسانة بسيطة زي أي واحدة، أي بنت عادية خالص بتخلص دراستها وتنزل تشتغل، بتكافح في الدنيا يعني عشان تصرف على نفسها وعلى عيلتها، والحمد لله يعني. إنسانة بسيطة، بسيطة أوي يعني. لا جميل طبعا، لا لا، ده حاجة الحمد جميلة. لله. طيب أستاذة إيناس، بدأتي مجال شغلك الحياتية عامة قبل التصوير كنت شغالة إيه؟ وحضرتك أنا اشتغلت وأنا عندي 19 سنة في منطقة الثقافة. قعدت فيها سنين طويلة الحمد لله يعني. يعني المفروض دي أسمع إن هي مكتبة أثرية. ده من 60 سنة أو 70 سنة، الله يرحمه عم محمد بصراحة. كانت مكتبة مشهورة قوي في المحلة، وكانت يعني مكتبة كبيرة. الله يرحمه عم محمد أبو العلا، بصراحة الله يرحمه. طيب وكان مين ليا الشرف إن أنا اشتغلت فيها وقضيت فيها نص عمري بصراحة، وشبابي كمان فيها. طب المكتبة ما اتعلمتش منها حاجة، اكتسبت منها إيه؟ حاجات كتير قوي، وتعرفت على ناس كتير حلوة، ودخلت في مجالات كويسة. يعني عارف حضرتك لما تبقى قاعد في وسط أخبار وأحداث كتيرة ممكن بتشوفها وبتقراها كل يوم والكلام ده. لا بصراحة استفدت منها قوي قوي يعني. الحمد لله. يعني ديت زرعت جواكي الثقافة اه وأفكار، بعد كده دخلت على موضوع التصوير. اه الحمد لله. الحمد لله. كنت بإيه بتقري كتب هناك، إيه اللي كنت بتحب تقريها؟ كل حاجة، الكتب الدينية، الجرايد، المجلات، كل حاجة. أنا كنت أقعد أول ما أخلص أقوم جايبة بقى كل حاجة، جرايد ومجلات جنبي كده، وأقعد بقى أقراها كلها بقى وأنا قاعدة في المكتبة. كده بدأنا مشوار الثقافة. الحمد لله. نخش بقى على التصوير. زي ناس بقى، فكرة التصوير جات لك إزاي؟ أو المجال ده حبيتيه إزاي؟ وسبحان الله حضرتك، كنت بشوف مثلا المصورين في القاعات والحاجات دي بيصوروا. عارف حضرتك ايام الكاميرات اللي هي العاديه بتاعتنا، اللي هي التسعة والثلاثة والكلام ده. كان في زمان مكسر اللي هي التلفزيونات الصغيره دي. مم. اروح فرح مثلا الاقي المصورين كانوا بيعجبوني قوي بصراحه، وكان نفسي اعمل زيهم او اشتغل زيهم. والحمد لله ربنا كرمني واشتغلت مع استاذ محمد في ميت سمنوت، صاحب قاعه. فانا بقول له يا استاذ محمد انا بحب قوي التصوير والكلام ده يا استاذ محمد، فقال لي يعني شوفي عندك الوحدات الفيديو في المحله، واعرض يعني اعرض الفكره دي عليهم او الموضوع ده عليهم. والحمد لله يعني رحت. لا خلاص بقى. يعني ده أول واحد اكتشفك. اه هو لا مم. هو اللي خلاني يعني اداني السلم اللي انا اطلع عليه من اوله، مم. او البدايه ان انا اعرف اعمل ايه بالظبط. هو وجهني ان انا اعمل ايه. مم. والحمد لله ربنا الحمد لله يعني يسر اموري وربنا كرمني. يا أستاذة إيناس، ده خليني أسألك، مهنة التصوير وخاصة الفيديو، لا مهنة صعبة جدا. إن يعني زمان كنا نشوف الكاميرات حجمها كبير، يعني زمايلنا بيعرضوا دلوقتي وتقيله الصور. كمان، وتقيله اه كمان. يعني شايفه الكاميرا حجمها كبير، ايوه. وانت في الصوره شايله وشايله كمان السلك وراها. اه ايوه. فايه ده، عايزه مجهود عضلي جامد كده. لا عارف حضرتك دي بتبقى عايزه ثبات انفعالي كده، ولازم تبقى يعني في تركيز، في ثبات. يعني عارف حضرتك لازم تاخد الفرح كله تلم بيه كده، عشان بيبقى في حاجات كتيره فيه لازم. يعني ايه لازم يعني تبقى مجمع الفرح كله في دماغك، هتعمل ايه يعني وتسوي ايه كده يعني عشان يطلع الفرح ناجح الحمد لله. يعني بشوف زوايا التصوير فين ومين اللي ابدا بيه اه الاول، ايوه الكادر ايوه بتاعي. أيوة. اه. لا وساعات بقى بتبقى في افكار كده سبحان الله بتيجي مره واحده، لا تعمل ده وتعمل ده الحمد لله الشغل بيطلع حلو يعني الحمد لله. طب الحمد بشهاده كل لله. الناس اللي انا اشتغلت معاهم. لا ما احنا شايفين الشغل ما وبعدين شاء الله. انا يشرفني ان انا بدات مع فيديو حلمونه، اكبر واحد فيديو في المحله الحمد لله يعني. كانت واحده ليها مكانتها في المحله كلها، وده شرف لي ان انا اول كاميرا حطيتها على دراعي. وطبعا الكاميرا اللي قدام حضرتك دي كانت فيديو حلمونه. الكاميرا الكبيره. اه طب انا شايف بعد كده اللي هي في. بتاع الكشاف والشرايط اللي هي بتاعت زمان دي.
دي بقى لها تقريبا يجي 20 سنه الصوره دي. لا اكتر. اكتر من 20 سنه. ربنا يديك الصحه. ربنا يخليك يا رب. طب انا شايف بعد كده زي ما انا برضه بقيت الصور في كاميرات برضه احجام مختلفه، يعني في حجم كبير، في شرايط، بعد كده الموضوع اتطور، يعني بتهيألي التصوير كل حاجه HD مختلف ولا آه، الفكره واحده؟ لا بتختلف. مم. الاول حضرتك كنا بنشتغل بكابل كان 4 وصلات فيه والكلام ده وبطاريات كبيره وتقيله. انما دلوقتي حضرتك البطاريات اللي هي الصغيره مثلا الوايرلس والحاجات دي كلها دي طبعا خفت قوي في الكاميرات الجديده. مم. حضرتك الكاميرات بتاعت زمان كان الموتور بتاعها صغنن كده ابيض واسود، واللي ما اشتغلش بيها ناس كتير قالت اللي ما اشتغلش بالكاميرا دي ما كانش ما ينفعش مصور بصراحه يعني. مم. ده الخبره اه بقى. طبعا الحمد لله والله، وبشهاده كل الناس اللي انا اشتغلت معاهم، وانا بحبهم كلهم وبحترم كل الناس اللي انا اشتغلت معاهم اللي موجود دلوقتي واللي توفى الله يرحمهم. اتعلمت منهم كلهم والله حاجه، كل واحد اتعلمت منه حاجه. زي الناس داخل اسالك حضرتك كواحده ست بقى بتنزل فرح وتشيل الكاميرا، تحتك بالناس كتير ستات ورجاله، مفيش اي مضايقات قابلتك؟ بصراحه بس انت حضرتك بيبقى الافراح انت بتعرف تتعامل فيها ازاي، او بتعرف يعني بتبقى عارف انت هتعمل ايه في الفرح او هتشتغل ازاي والكلام ده. فانت بتشتغل يعني ايه بحسب الفرح نفسه. يعني في فرح زحمه في فرح مش زحمه، بس الواحد بيعرف يتعامل ويتاقلم مع الشغل الحمد لله يعني. يعني انت كواحد ست مفيش حد كان بيعاكسك بقى ماشيه بالكاميرا رايحه جايه لا واقول ولا لحضرتك على كله كان حاجه. بيساعدك؟ لا يقول لك لا واحده ست بقى نساعدها مش مشكله. لا في فعلا والله يعني. بيراعوا الظروف اه دي طبعا طبعا. لا بس بيراعوا بحب. امم بحب مش تريقه او لا والله. اقول لحضرتك على حاجه هما بلاقي ناس بيتفاجئوا ان في واحده في الفرح، يعني واحده اللي طالعه هي بتصور. امم فطبعا حضرتك في شاشات والكلام ده بتبقى شغاله فهم بيشوفوا الشغل، عايزين يشوفوا دي ايه يعني ايه شغلها. يعني بنت مثلا ماسكه اي كاميرا وخلاص كده وخلاص ولا. فالحمد لله هم بيبصوا على الشغل فبلاقي منهم اعجاب اصلا والله يا استاذ محمد. بلاقيهم امم مبسوطين وفرحانين حتى بيقولوا لي بسم الله ما شاء الله عليكي، انت شغلك حلو وفي ثبات في. يعني عارف حضرتك لما بتنزل شغل بيبقى انت قد مسؤوليه الفرح ده. اكيد مسؤوليه لازم تبقى كبيره. قد مسؤوليه الشغل اللي انت شغال فيه، ما دام مش قده ما تشتغلش. فانا ببقى نازله بقول يا رب والحمد لله والله كل فرح انا اشتغلته وممكن ناس كمان كتير هتشوف الحلقه دي او هتشوفني وانا عملت لها شغلها. ونشوف بقى حضرتك هم يقولوا عليا ان شوف انا مش تعليقاتهم هتكلم. بعد كده. انا مش هتكلم هم اللي هيقولوا. لا كمان المشكله حضرتك المجال بتاعك صعب جدا، بمعنى الحمد لله. يعني حضرتك انا كعريس حضرتك صورت الفرح بتاعي، اه فلو ما طلعش صح هيبقى مشكله عشان ده فيديو العمر، الحمد لله. فلازم يكون متمكنه في شغلك قوي. الحمد لله 20 سنه وانا بشتغل. ما حدش اشتكى من ايناس خالص، ما حدش قال شغل ايناس وحش. الحمد لله بيطلبوني كتير. وكمان في ناس انا بشتغل معاهم بيقول لي يا استاذه ايناس بيطلبوكي بالاسم. وده وسام على صدري بصراحه ان انا الناس بتطلبني بتقول لي احنا عايزينك انت اللي تيجي تصوري افراح. ما انت الحمد لله. حضرتك ما شاء الله الحمد لله. يعني حاجه و20 سنه بتصوري، الحمد لله. فاكيد الحمد لله سبحان الله. اكتسبت خبره كبيره. واتعلمت وبعدين حضرتك انا بتعلم من ان انا بشتغل معاهم. انا كل واحد بنزل شغل معاه بتعلم منه حاجه. امم زي ما بقول حضرتك موت المعلم ولا بيتعلم، يعني لازم نتعلم من اي حد. لو حتى صغير في السن انا بتعلم منه. مش عيب ان احنا نتعلم من بعض. الناس الشاذة بقى طموحها ايه الفتره الجايه، نفسها تعمل ايه؟ انا نفسي الواحد يبقى حلو كويس كده وربنا يديني الصحه واقدر اشتغل واقدر اسعد الناس كلها والله. يعني انا بقول يا رب مش عايز غير الستر ورضا ربنا عني. لا بجد انت واللي حد. كاتبه ربنا انا هشوفه. وربنا بيديني اكتر واكتر والله مما كنت اتمنى يعني. انا كفايه بس قاعده مع حضرتك والله شرف لي. لا شايفينها بجد والله يا دكتور محمد ده كفايه ان بس حضرتك يعني يعني حضرتك انا متشرفه بوجودي معاك والله. ربنا يخليك. لا بجد انت حد جميل وتستاهل اكتر من ربنا كده. يخليك يا انت رب. ست مكافحه وبتثبتي نفسك في الحياه الحمد في لله. ظل الظروف، في ظل الظروف اللي احنا فيها دلوقتي. لا بجد الحمد لله. هنحييك بجد والله. ربنا يخليك يا رب. فخور، انا اللي فخور اللي انت معايا ربنا النهارده. يخليك يا دكتور محمد ربنا يخليك يا رب شرف ربنا ليا يخليك، والله. ما تحرمش منك يا رب. ربنا يبارك فيك. رساله اخيره بقى تقوليها للجمهور تقول لهم ايه؟ انا بحبكم كلكم وبحب زمايلي وبحب كل الناس اللي انا بشتغل معاهم. ويا رب يا رب دي بالمعروف ما بيننا وانا بحبكم وهفضل احبكم طول ما انا عايش. واي حد انا اشتغلت معاه اي حد اشتغلت معاه طبعا بدون ذكر اسماء كل اللي انا اشتغلت معاهم انا بحبكم والله.
وبتعلم منكم، وانا تلميذه لكم كلكم صغير وكبير. شكرا. ربنا يخليك يا رب يا دكتور محمد. ربنا ربنا يخليك. يخليك يا رب. بجد انا كنت سعيد النهارده بالحلقه مع أستاذ ناس الشاذلي. بجد فكر كويس وخبره كبيره، ونتمنى يكون موجوده معانا الفتره الجايه ان شاء الله. اعزائي المشاهدين، للاسف وقت البرنامج انتهى. نلقاكم الاسبوع القادم على خير ان شاء الله.